بالفيديو الماضي حلينا مشكلة الخط الأرضي اللي كانت معطل الشغل بنظام الطاقة الشمسية. سكسس. أنا متحمس إنه يصير عندنا كهرباء ببلاش. وأكيد صار وقت ننتقل للمرحلة الثالثة من النظام ونبلش نجهز قواعد الخلايا الشمسية لحتى نركبهم على سطح حاوية الشحن. وهالأسبوع كان مهم جداً بالنسبة لنا لأنه بلشنا بأول خطوة من أساسات البيت. اليوم صبحت بلوز. جيت على واحد أكبر شوي من اللي بروح عليه بالعادة عشان أقدر ألاقي عنده كل الأغراض تبعه الكهرباء. هذا أحلى قسم هون تبع الأعداد اليدوية. لازم أشتري لي واحدة من هدول لقص الخشب. مشكلة الخيارات بلاوي، فالواحد بيعرف شو الأحسن شو ياخد، وقد ما المكان كبير الواحد بيعرفش يلاقي حدا يساعده. وبعد طول انتظار حكى معاي اللي بده يبلش شغل بالفاونديشن بالأساسات تبعت البيت قبل يومين. اتفقنا انه اليوم بده يجي عشان يبلش حفر للأساسات. فأنا هيني طالع أجيب كم من غرض وعلى الأرض عشان ألتقي معاه. راح نبلش نحفر أساسات البيت. الموضوع عم بيمشي بطيء بس بنفس الوقت بطريقة يعني بلشنا نحفر أساسات البيت. واصلين ومبلشين يحطوا العلامات. Good morning. You got the foot? Yeah. So you ready? No way. That's what it says. That tape ain't lying. Wow. I thought I have couple of extra feet around from both sides. اللي صار انه بعد ما اشتغلت شوي على التصميم عدلت شوي عليه. الباد صارت بحاجة ل6 فيت زيادة. 6 فيت يعني تقريبا مترين، أقل من مترين شوي. فأنا كنت مفكر إنه في عندي كفاية، بس اليوم لما بلشوا يعملوا ستيكينج اللي هي هاي القطع اللي بحطوها بحكي لي القياسات صغيرة. اضطرينا نوصي كمان فيلدر طمم جديد عشان نفرده على الجناب نعطيها مساحة أكتر. هلا بلشوا يوسعوا بالباد تبعت الفاونديشن تبعت الأساس. هاي المنطقة شوي توسعت وضايل هلا الزاوية هذيك الثانية اللي وراه.
بعد ما زدنا للأرضية كمان كم من متر، هلا صارت جاهزة وبلشوا يحفروا بالمحل تبع الأساس، بسموهم فوترز أو الرجلين تبعون الأساس. يا خسارة الليفلينج اللي عملته، كله راح. تعب أيام وليالي. هلا الفاونديشن هاي أول مرحلة من الحفر. هلا بعد هيك برد بيرجع بنظف هذا كلياته وبعمل له تكبيس، بعدين بحطوا فورمز خشب وبجيبوا بصبوا. أول مرحلة الصبة راح تصير على مرحلتين، أول مرحلة للداير اللي هم بسموهم فوترز، بعدين المرحلة الثانية للباد. أول إشي راح يصب 10 إنش، وبعد 10 إنش في كمان 5 إنش تانيين اللي هم تبعون الباد. فلازم هلأ أمد أنابيب تصريف صحي ومي ومدخل خط الكهرباء، بدي أخليه تحت الأرض. لازم هلأ أطلع قياسات عشان أعرف من وين لوين لازم أروح وأعمل وأحفر لأنابيب التصريف الصحي. يعني خطوة للأمام. إمتى راح أكون سعيد جدا؟ بعد ما تكون الصبة كلياتها خالصة والتمديدات كلياتها تحت الأرض خالصة، وقتها أنا بكون كتير مبسوط. الجو اليوم تحفة، حتى البطاط مكيفين، مع انه هلا الحرارة 3 درجات او 4 درجات، بس اليوم الظهريات هلا الساعة بجوز 6:30. اليوم الظهر راح توصل حرارة 20 وشمس، يعني احلى جو للشغل.
يا جماعة الخير، وهذا هو المكان اللي بده ينبني فيه البيت، هذا اللي بده ينصب قريبا. بس ايش المشكلة؟ قبل ما نصب شو لازم نسوي؟ نخلص من المواسير. مواسير، لازم نحط اول اشي مواسير التصريف الصحي بالارض. وعشان اكون صريح، هاد اول اشي بحس بتوتر اتجاهه، او بحس بتردد او تخوف. ليش؟ لانه خربت المواسير، اذا صبينا اذا ما في المواسير عودة يعني. ركبت مش مزبوطة ونصب فوقها بح. راحت علي. يعني اي اشي تاني بتصلح، اي اشي تاني بتصلح، بس موضوع صبة تخرب ونرجع نفك صبة او نحفر فيها، هاي مشكلة كتير كبيرة. احنا كنا متحيرين من امرنا، هل نبلش شغل في المواسير المي، مواسير التصريف، ونعمل الصبة، ام نخلص النظام الشمسي وننقله بعديها نبلش في موضوع المواسير. وبعد ما فكرنا قررنا انه نكمل قررنا انه نكمل مشروع النظام الشمسي حتى نخلصه بالاخر، لحتى نقدر ننقله. ليه؟ لانه حركتنا كتير صعبة، نقلة اغراضنا كل مرة عم نيجي على الارض كمان عم بتكون صعبة. فالافضل لنا انه نكون بالارض، ونحن بنصحى الصبح وبنقرر بعد وقتها شو رح نشتغل. او رند بتشتغل في المواسير وانا بشتغل في السولر. كل واحد وخبرته. انا خبرتي مواسير. المرة الماضية لما بلشنا نمد اسلاك، جبت الكوندويت او العلبة اللي بتركب برا بده يمر فيها الاسلاك، جبت وحدة صغيرة. بس الاسلاك كلها خميلة، سلك الارضي مش سهل التحكم فيه، فرجعت جبت هاي. بدي افك هديك واستعمل هاي، وهديك بدي احطها من جوا. اكبر، بس ايش اللي راح اسويه؟ بدي اجرب احط فيها البايب ل 3 انش. لا ملي لا، حتى لو نظفت حواليها شايسة. هاي فايتة بالخشب، هاي بتفوت بالخشب بس لا بتفوت. جيبي معاكي الجرايندر، بتعرفيه هذا اللي بركب عليه ديسك؟ اللي بركب عليه ديسك. يلا عرفتيه؟ الصاروخ. اوكي، احكي معي بالعربي، انا بفهم صاروخ. ما انا ناسي اسمه. يلا الصاروخ يا صاروخ. باي. Super huge lizard. بومباستيك. ممتاز. عبين ما ينشف هاد، خلينا نجيب السلك الكهرباء، ناخد قياسات ونسحبه لموقع الار في. بتكون هاي نشفت، بنرجع بنركب الكوندويت وبندخل الاسلاك فيها. هيو. ما كنت بعرف انه هذا هو الرول. صار لي ساعة بحكي لها بتقدريش، تحكي لي انا ما بدي حكيت لي اجيبه. انه هذا هو الرول، في رول ثاني على فكرة صغير جوا. اي يلا اسحبي.
من وراها. مبدئيا هدول الفتحات عبين ما يجي وقت الحف والمعجنة والدهان تبع الكونتينر راح أسكرهم في براغي سلف سيل اللي بيجي معاهم جلدة، يعني اشي مبدئي. بشكل مبدئي حطيت هلا فوم، هذا ريتد اوت دور لاستعمال خارجي، وبس ينشف بدي انظفه واحط عليه سيليكون. اكيد رح ارتب هون بالمستقبل. هلا التركيز انه نشغل ويصير في عندنا كهرباء. مبدئيا التمديدات هلا جاهزة من ناحية من هون لموقع الار في، يعني مش جاهزة، السيليكون ماد تشبك هون، الكوندويت تركبت الجديدة، مش عاجبيتني، بس مبدئيا ما بدي اقعد استنى وارجع اغير وبدل، فبدي امشي عليها ولاحقا نشوف شو نسوي فيها. تخيل. Think that like live في fire.
على قد ما كان الجو امبارح حلو، على قد ما اليوم قلب هوا وشتاء ومغيمة في الشمس. اليوم ما مشيت الأمور زي ما إحنا مخططين. كان المفروض أجي من الصبح أكمل شغل على السولار سيستم، وكنت حاس إن اليوم راح أخلصه، بس للأسف ما مشيت الأمور زي ما إحنا مخططين. صبح يونان عنده وجع بسنانه، واضطرينا ندور على عيادة اللي ناخده عليها على طول. والعيادة اللي قدرنا نحجز فيها موعد طلعت بعيدة كتير. عبين ما رحنا ورجعنا مشوار طويل. اليوم راح. أنا بعدني هلا بمرحلة تخزيق هدول الريلز اللي بدي أركب عليهم السولار بانل. كمية مواسير أو يو تشانل عندي كمية مرتبة، فبدي أحاول جهدي أخلص قد ما بقدر اليوم قبل ما تعتم الدنيا. بدي أخذ على نفس العلامات تبعت الخزوق، وأعلم على باقي اليو تشانلز اللي زيهم، أخزقهم، أخلص أروح على القطعة الأقصر. هلا كل هدول الأعمدة الكبيرة صارت معلمة، أخذت عنهم كلياتهم قياس، عملت واحدة إن شاء الله تطلع مزبوطة، لأنه إذا ما طلعتش مزبوطة كلهم راح يطلعوا مش مزبوطين. فأخذت علامة عنها، سحبتهم على كلهم. هذا من أجمل الأشياء اللي صارت. وهيك أول جولة تخزيق خلصت. هلا بدي أخزق بالريشة الكبيرة. عم بياخد وقت طويل التخزيق صراحة، قياسات، وعم بقيس مرتين بدل مرة عشان ما يطلع معي إشي غلط. عمهل آخرتنا نخلصهم. وهيك بنقول جاهزين نفوت على المرحلة اللي بعدها. ما عليكم من هدول الخزوق، تسوهم تركزوش فيهم، هدول وهدول هدول نفس البراغي اللي بيطلعوا زيادة مع الميكانيكي. موضوع التخزيق لسه بده شغل، بس رند ناسية موبايلها معي بالسيارة وما بالار في بارك، ويونان كان عامل اسنانه اليوم زي ما حكينا، فما بديش اتأخر عليهم. اروح اشيك عليهم وإن غدا لناظره قريب زي ما بنحكي دائما.
بلشت أجمع بالستاند تبع السولار أري أو تبع الخلايا الشمسية. موضوعه طلع بياخد وقت ومتعب أكتر مما أنا كنت بتخيل، لأنه كلياته تخزيق وسماكة الحديد عالية عم تاخد وقت وفيه كمية تخزيق طويلة عريضة. قطعت شوط كتير منيح، ضايل هلا أكمل باقي الرجلين. الأعمدة الأساسية اللي بدها تحمل السولار بانل صاروا جاهزين، مخزقين وجاهزين، القواعد تبعتهم جاهزين. هلا بضل علي بس الرجلين الخلفية. مجرد ما خلصت الرجلين الخلفية راح أنط على سطح الكونتينر وأبلش فيه شغل. مش عارف إذا لازم أخزق الرجل التحتانية هلا ولا لا، فبدي أتركها لآخر إشي. أنا كنت أفكر أخليها بس أطلع على السطح فوق، أعمل لها تخزيق هون، أجمعهم مع بعض ومصير جاهزين نطلع بعدين فوق الكونتينر، اللي هي المهمة الأصعب بهاي القصة كلياتها. وآخر قطعة صار لي ساعة بستناها تيجي عشان تجيب لي قهوة. كبت القهوة. شفة واحدة أخذت. طب بدي أمسح، إيش عندك إشي بهالمنظرة؟ هاي الفانيلا تبعتي. لا. مزعت. جد؟ نوع من الريسايكلينج الفانيلا. هلا بنعمل لها تدوير. كيف كان الشغل بدون اليومين الماضيين؟ رواه. لا ملل. وأخيرا صار الستاند تبع النظام الشمسي جاهز. فهلا رح نركب هذا القاعدة، رح نحاول نعمل زي الاسمبلي، يعني نركب القطع حتى نقدر نرفع هذا الستاند او القاعدة فوق الحاوية، وبعديها نركب عليهم المرايا او الواح الطاقة الشمسية. وانا هلا بدنا نكمل باقي انا وياه، صح؟ بدك تساعدني ولا انا لحالي هذا الشغل؟ لا سوا. هاي سمبلي. لا استنى. طيب شو هذا الاشي اللي جواها القطعة؟ طلع هيك قطعة صغيرة. لا في سرامين صغار وسرامين البراغي اللي عم نستخدمهم خلصوا، لأنه استخدمنا جزء منهم قبل بأماكن تانية. فهلا فادي رح يطلع على مكان قريب يجيب البراغي والأشياء، بعض الأشياء الناقصة، ونرجع نكمل الشغل. I need MRI. I need
R. I'm careful. Oh, there we go. Go. هذا بالنسبة للصن. انا قلت اليوم نلحق نطلع على ظهر الكونتينر نعمل ديمو. شو مدام؟ يلا هلا بدنا نركب هدول على هدول. نحن محتاجين 6 قواعد، فعملنا 6 قواعد وجبنا ميزان اللي بيقيس الميلان. شو اسمه فادي هذا الميزان اللي بيقيس الميلان؟ ميزان زاوية؟ انجل فايندر. انجل فايندر، لانه لازم تكون زاوية الميلان للستاند او اللي رح يحمل او هيكل اللي رح يحمل المرايا الشمسية لازم يكون 30 درجة. المشكلة مش شايف وين. يعني هاي بروفا شو راح نسوي بكره على سقف الكونتينر. لا كمان ترفع. المشكلة انه هاي راح تكون راكبة على الحفة، يعني اذا هاي فلتت منا وين راح تنزل؟ راح تندب تحت. لانه احنا على الحفة. انا يعني بفكر هل اثبت هدول بالارض فوق؟ لانه انا بدي اركب هاي البانل، يعني هاي راح تكون راكبة هيك، تمام؟ ممكن في وحدة فوقيها. وفوقها كمان وحدة، في كمان بانل. انا بحس الناس بتركب القاعدة اللي بتحط الالواح. بالوضع الطبيعي لما يكون عندك اول اشي قاعدة خصوصية لهاي وثابتة قاعدة على الارض وعلى ريلينج، هون لا في ريلينج ولا في نيلة، هاي هيك تفصيل يعني. هيا يا That's how fast I go. Bye.